تجي لعندي. انسى انسى، انا اللي بعرف. طبعا لك بدقيقة بصلح لك اياه. بدي افرجيك شي بده يعجبك. خيي سعر هيك مش رح تلاقي، ما حدا غيري بيعرف، ما حدا غيري عنده اياها هي. روح روح وين ما بدك خيي، بس رح ترجع رح تشوف. هيدي القطعة ما بتلاقيها، عرفت كيف؟ ما في منها. هوديكي بيسرقوك او بيعملوا لك شغل زبالة، يعني شي بيقرف، عرفت كيف؟ مش رح تزبط هيك. نحن شغلنا ذهب بس. حبيب قلبي انت، بتجي لعندي انا بزبط لك سعر، ما تعطل هم.